يقول ما تجيبي دراهم، صارحيني ما تجيبي دراهم. جيتي متصدام ما جبتيهم؟ كارطة. كارطة كتصرفي بكارطة تايا. واو كعباد الله راه تصرفي من الكارطة تاعي. وين نزعق؟ حضري الصراحة قسما بالله والقرآن نمشي معاك لل lycée ونحشمك. ما نزعق. ما جبتي صح معليش قولي. متصدام. متصدام؟ لا معليش من الكارطة نروح ن vérifier. دوك ندخل ن vérifier في ال app. متصدام. شحال ديتي متصدام؟ 5 pound. 5 pound. علاش تدي الدراهم بلا ما تقولي لي انت؟ وانت ولا تدي الدراهم بلا ما تقولي لي؟ خليتها في بلاصة. بصح علاش تدي الدراهم بلا ما تقولي لي؟ انا امك تدي لي الدراهم بلا ما تقولي لي؟ ها فرح لمي روحك. one quickly قولي هنا 5 pound. على بالك الناس تتعب عليها باش تجيبها ولا ما على بالكش؟ شتي السيد يبيع في الورد. ما نعاود. قولي والله ما نعاود ماما. والله ما نعاود. تديري 5 pound تروح تشري الحلوى؟ قولي والله promis ليها انا ما تعاوديش. والله. تحبسي على الشيطان بنتي ولا لا؟ شوفي فيا انا نتقابلوا كيما الراس في الراس نتفاهموا، خاطش الهربه ما دير والو. هنا علي الشيطان راكي كبيرة وانا امك. قلت سمحي لي ما نعاودش. صح سامحت لك، بصح بنتي ما ديريش حاجة تضرني. الله يحفظك. شوفي انا نبغيك وديتكم وقلشتكم وفحششتك وشيت كاع في قلبك. المرة الجاية ما تعاودش تدي بلا خبري.